بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. इसकी ईटू खोलो, बेस खत्म कर दो, इसकी बेस बिल्कुल खत्म कर दो और ट्रेबल दे, ट्रेबल और हल्की रिपिट और इको. وجاءت كل نفس معها سائق لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
وقال قرينه مناع للخير معتد مريب فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد لا إله إلا الله لا إله إلا الله
ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. لا اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله